السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. على شاب ماشي يزعق في الشارع وبيقول مدام فترة خلصت ما يمشي، عايز يفضل لحد امتى؟ احنا تعبنا. واما سألوه في الاسم بتتكلم على مين، مع اول قفا قال كنت بتكلم عن الشتاء. لازم يمشي الشتاء، عنده حق. بياخدوا الناس بالعافية تروح للاستفتاء، ياخدوا الناس من الميكروباص عشان يروحوا للاستفتاء بالعافية وما يرضوش يمضوا انصراف الموظفين الا لما يشوفوا العلامة على الصابع ان هم استفتوا. اتهبلوا باين. هذا لا يحدث الا في بلاد الزومبي. واحنا وهي ايه الفرق؟ يعني هي فروق طفيفة جدا بين بلاد الزومبي وبلادنا، مفيش فروق كبيرة. المهزلة ان المصريين يصوتون بنعم دون ان يقرأوا هذه التعديلات وما تم فيها. عايزين بكرة ناس من اللي بتصور في الطمن انت مش لوحدك اللي بيبعتوا لنا هذه الفيديوهات الحصرية، بشكرهم جميعا. عايز اللي يقدر يسأل حد من المواطنين الشرفاء يقول له ايه هي مواد الدستور يا امور او يا اموره يا قطه او يا قطه اللي انتوا عاملين عليها. خلي بالك دكتور محسوب قال لك اصلا الموضوع ده ينسف لاستفتاء ان المفروض الناس تستفتي على كل ماده لوحدها. انت اسالهم ايه هي مواد الدستور، ايه اكتر ماده عجبتهم، اسالهم اسئله من الاسئله الوجوديه دي. لو حد عمل فيديوهات دي هتبقى رائعه جدا. اللي هو جاي تستفتي، جاي تعمل ايه؟ جاي تعمل ايه؟ انت جايه تشتغلي ايه؟ ايه البنود الاستفتاء؟ ايه اللي عاجبك؟ طب ايه اللي مش راضي عنه بنسبه 80%؟ إيه هم كام ماده كده يعني؟ اداء قوي لثوار السودان واعتصام قوي في الميادين. ده شيء واضح مخلي الحكم العسكري في ورطه كبيره، رفض شعب كبير. لكن اليوم المجلس العسكري الانتقالي عمل مؤتمر مثير للجدل مع الائمه والدعاة. ائمه المنابر والمشايخ راحوا مؤتمر مع المجلس العسكري الانتقالي. المجلس الانتقالي عمل اللقاء، كان عاوز المشايخ ياخدوا اللقطة، لكن كثير من المراقبين قالوا ان الجيش فشل في هذه اللقطة والائمة لم يؤيدوا له ما يريده. والبعض الاخر ونحن منهم نرفض مبدأ اللقاء، نرفض مبدأ اللقاء المنتظر لمصلحة السودان. في رأي تقدر ترميه في الزبالة، هو رأي كل الأطياف السياسية مع بعض، الإسلامية والليبرالية والاشتراكية والشيوعية، كل دول يتفقوا على حاجة: أي خرم بينهم سينفذ منه العسكر. البعض زي ما بقول لك شاف ان المجلس العسكري الانتقالي لم ينل مبتغاه من هذا اللقاء، والبعض رفض المبدأ من الأساس ورآه دخول للدين في السياسة وثغرة ينفذ منها العسكر. لكن الكل بيجمع ان المجلس العسكري فشل في اللقطة. ايه اللي حصل في هذا الاجتماع؟ الكلام كله كان داير حول نقطة تطبيق الشريعة. ده كان كلام الشيخ السوداني محمد عبد الكريم. إننا نريد دولة القانون، الدولة التي نشعر فيها بالكرامة، نشعر فيها بكرامة الإنسان. لسنا خائفين على أمر الشريعة في هذا البلد، لسنا خائفين على أمر الشريعة في هذا البلد. لو كانت هنالك انتخابات حرة نحن على يقين أن شعب السودان لن يختار غير الشريعة. لا تصدقوا هذه الأصوات التي تنبعث الآن وتقول بأن الشريعة سترحل مع الإنقاذ. كلا، إن نميري الرئيس جعفر نميري رحمة الله عليه حينما أعلن الشريعة هلل الناس ووقفوا معه وتناسوا ظلم مايو، أيدوا جعفر نميري. وحينما ذهبت مايو صدرت أصوات تقول ذهبت الشريعة مع مايو ولا نريد قوانين سبتمبر. وظن الناس بأن هذه الأصوات ستنتصر، ولكن سرعان ما أيد الناس الشريعة، وحين جاءت الإنقاذ قال الناس مرحبا بالشريعة. والآن نحن على يقين بأن شعب السودان لن يتخلى عن الشريعة. إن المطلب الأساس لنا جميعا أيها الأئمة ونحن شعب السودان جميعا عدم المساس بهوية الدولة،
عدم المساس بهوية الدولة. فالدولة في السودان الدين فيها أصيل، ولا يمكن للدين أن يخرج من الأمر الآخر، يجب على المجلس العسكري أن يفي بوعده لشعب السودان في انتقال سلمي للسلطة إلى الشعب. أوجز عباراتي وكلامي في هذا، ودور الأئمة عظيم في صيانة هوية الدولة وهوية المسلمين في هذا البلد، وخير الكلام ما قل ودل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من هنا بيدخل العسكر يا شيخ، من هنا يدخل العسكر، وهو مشهد يتطابق تماما معانا. قال لك المطلب الرئيس اللي هو ده. طب ما البشير كان عامل ده، ما لعبش في هوية الدولة يعني. طلع عندنا مشايخ وقت الثورة من حزب النور تحديدا، الله اعلم انت منين، انا بكلمك على المشهد في مصر، يشهد الله ان احنا ما نعرف. طلع عندنا مشايخ في مصر وقت الثورة حزب كله لا تطبيق الشريعة، كله لا تطبيق الشريعة، كله الا تطبيق الشريعة، كله كده. والايام والتجربة المريرة ودماء الالاف اثبتت ان الحرية والديمقراطية هي العنصر الاصيل لتحيا بها الشريعة وكل الشرائع. وهذا الكلام الجزء الثاني تسليم السلطة ملوش خلاف. الجزء الاولاني بتاع تطبيق الشريعة ده يتحط على الطاولة مع شركاء الوطن، ما يتحطش على الطاولة مع العسكر. هيقول لك تعالى جنبي، تعالى جنبي، طبق لك الشريعة انت تمام، سيبك بقى من العيال دي، العيال دي بتاع واللي مش عايزين الشريعة، والعيال ده الواد ده شيوعي، الواد ده اشتراكي، الواد ده ليبرالي، مالكش دعوة بيهم، تعالى طبق لك الشريعة يا حبيبي. وبعديها انت عارف كله بيروح فين. لازم اكد ان الكلام ده تقدر تبنيه في اقرب قمامة. لا احد وصي على احد خالص، ما بالك بشعب عظيم والعظمة لله زي الشعب السوداني. لكن ده كلام من قهرتنا ودفعنا ثمنه دم. لحد دلوقتي عجبني في مشهد الجزائر ايه؟ لحد دلوقتي ربنا يكملها بالستر، ان الاسلاميين استوعبوا الدرس تماما تماما، انه هذه التي تحكم تستنى يطلع بس راس الاسلاميين عشان يلعبوا بيها اللعبة التي لا تغتفر. قلنا قبل كده ونعيد في هذا البرنامج المتواضع ان كل ما يريد ان الاسلام يكتسح اذا توفرت بيئة حرية خاصة للشعب. مش عايز اسلام، مش محتاج فرض، هو بيكتسح. بيكتسح ازاي؟ هنعمل برضو حلقة كده اقول لك عدد المسلمين في روسيا وهيبقى كام، كان 10 سنين، وفي المانيا وفي بريطانيا وفي امريكا وفي كندا. الاسلام يتمدد ويبتلع كل شيء مع الوقت، دي الحرية. فان احنا نحط كل شيء. طبعا اعتقد ان غني عن البيان اي حد متابع بسيط عشان اللعب في الدقون فاهم تماما ماذا يعني الشريعة والدين لينا. احنا بنتكلم على مصلحة الامة، وبنتكلم على درس ما زال حاضرا، ولسه التعليمة زي ما بقول لك موجودة اهي على قفا المصريين. مجلس العربي للثورات طلع بيان اكثر من رائع، حقيقة اعتقد من 24 ساعة، كان رائعا جدا للوضع في السودان، دعما لقوى الثورة والتغيير في السودان الشقيق. الجمعة 19 ابريل 2019، اذ يجدد المجلس العربي اعتزازه بالحراك الشعبي في الجزائر وثقته المطلقة في قدرات الشعب الجزائري على حماية ثورته، وإذ يعبر عن تضامنه المطلق مع اهلنا في طرابلس وبقية المدن التي تتعرض للقصف والعدوان. وزارة الداخلية طلعت امر على ذكر البيان يا جماعة في طرابلس بالقبض على حفتر